هلا انتو سوريين وفرحانين عبلدكم انه اخيرا تحررت من الزرافة، تمام؟ بس انا شو ذنبي افيق من النوم وغني واصلا ما بعرف شكله، بس معلق براسي، ما بعرف مين هو، ما بعرف. ابو عمشة القيادة بيلبقلو السيادة، ما بعرف أنا شو ذنبي؟ كل اللي عملته بحياتي إني أخذت شخص سوري، تجوزت واحد من سوريا، قلبتوني فرد قلبي. ليه؟ لا وبيجوا بيسبوني كذابة، ياي والله كذابة، انتي وحدة من حلب، انتي وحدة شامية. اختي اقسم بالله الي الشرف، اقسم بالله الي الشرف، بس ليش السب؟ طلعت هويتي ما صدقوني، طلعت باسبوراتي، هويتي التركية ولا هويتي اللبنانية ما كانوا يصدقوا. لهالدرجة بتحبوني؟ لهالدرجة بتحبوني بدكم تخلوني منكم؟ ما علينا، المهم خلونا بالسيرة والغنية. أبو عمشة، مين أبو عمشة يا جماعة؟ أبو عمشة القيادة بيلبقلو السيادة، بس مين هو؟ يعني شي كويس؟ الله يسعده. كفو كفو كفو. دليل على انه ما بعرف شي، لا بالسياسة ولا بالحرب ولا بسوريا.